السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا الكور ديال لا تhermochimie وغادي نكملوا مع لونطالبي دو ليزون. دونك وصلنا لونطالبي دو ليزون. دونك شنو هو لونطالبي دو ليزون؟ كتسمعوا لونطالبي دو ليزون؟ شنو هو لونطالبي دو ليزون؟ دونك لونطالبي دو ليزون دلتا اش كنرمزوا دلتا اش زيرو دو ليزون. دونك سي لينيرجي ليبيري، يعني لينيرجي ليبيري، يعني لينيرجي اللي كتليبيرا. دونك ملي كنقول لك انا السيستيم ديالي كيليبيري واحد لينيرجي، شنو كيعني هادشي؟ انه كيفقد لينيرجي. دونك الا كان كيفقد لينيرجي دونك اوتوماتيكمون فهاد لينيرجي غتكون توجور انفيريور ا زيرو. هادشي اتفقنا عليه. Donc l'énergie libérée au cours de la formation d'une liaison covalente à partir de deux atomes supposés libres à l'état gazeux. يعني كيكونوا عندي des atomes درات في l'état gazeux، يعني l'état gazeux، وكتوقع بيناتهم واحد لا ليزون، وهاد لا ليزون كتكون كوفالونت. دونك اون فوا كتصايب عندي هاد لا ليزون كوفالونت دونك كتكون عندي واحد لينيرجي اللي غتليبيرا ا كوز د لا فورماسيون ديال هاد لا ليزون، حيت ليزون كوفالونت ملي كتصايب نورمالمون راه كتحل عندي واحد الكونتي دينيرجي. دونك هادشي راه معروف. دونك فوالا هنا عندنا ها لا رياكسيون اللي كطرا. دونك عندنا واحد لاتوم ا على ليطا غازو وواحد لاتوم اخر بي على ليطا غازو. دونك هادو كنقولوا سو سون دي زاتوم على ليطا غازو ياك. الوغ غيعطيوني واحد، يعني اتوم ا اتوم بي شنو غيعطيوني؟ غيعطيني موليكول. دونك ا بي حتى هي كتكون على ليطا غازو. دونك توجور لي زاتوم على ليطا غازو راه ميمكنش يعطيك شي حاجه على ليطا ليكيد. دونك الا كانت مكتوبه هنا ليكيد عرف راه قبل ما تولي ليكيد، قبل ما تعطيك هاد الموليكول ا بي اللي هي ليكيد باغ اكزومبل، لا غير باغ اكزومبل، عرف انها راه كانت غازو. دونك دي زاتوم على ليطا غازو غيعطيوك واحد الموليكول على ليطا غازو. عاد ديك الساعه تقدر تولي ليكيد ولا تقدر تكون ما نعرف. ديك الساعه تشوف ليطا اللي المهم ضروري حيت دي زاتوم غازو غيعطيوك واحد الموليكول على ليطا غازو. ديك الساعه عاد غتقدر تشونجي ليطا ديالها. دونك شوف شنو غتولي من بعد. دونك دلتا اش زيرو دو رياكسيون، يعني لونطالبي ديال الرياكسيون ديالنا في هاد الحاله اللي بغينا نحسبوا شنو هو اكزاكتومون لونطالبي د ليزون، دلتا اش زيرو د ليزون. فوالا دونك فوالا دلتا اش زيرو د رياكسيون، يعني لونطالبي ديال الرياكسيون ديال هاد لا رياكسيون هادي لونطالبي ديال شنو هو لونطالبي ديال ليزون ا بي. اكزومبل الا كان عندك الهيدروجين على ليطا غازو، عندك الهيدروجين على ليطا غازو اش، الكلور على ليطا غازو، دونك حتى هو سي ال غاز، شنو غيعطيوني؟ غيعطيوني اش سي ال على ليطا غازو. فوالا دونك هنا بويسكو واحد لا ليزون تصايبات ما بين الهيدروجين والكلور دونك غتكون ليبراسيون ديال واحد الانرجي. دونك فوالا لونطالبي د رياكسيون هي لونطالبي ديال لا ليزون اش سي ال هي شنو؟ موان 431 دونك كيلو جول بار مول. الوغ راه هو كيبان هنايا بيان راه الي نيجاتيف، توجور الي نيجاتيف، اللي خصنا نعقلوا عليها مزيان. هنا عندنا غولاسيون افيك لونطالبي دو رياكسيون. دونك دابا عندك راه الميم برانسيب. دونك هنا عندك رياكتيف، هنا عندنا لي رياكتيف ديالنا. دونك هادشي اللي كنا كنشوفو قبل. دابا عندنا دابا دي رياكتيف وهنا عندنا دي برودوي. الوغ باش ندوز من دي رياكتيف لدي برودوي خصني واحد لونطالبي دو رياكسيون. دونك خصني لونطالبي دو رياكسيون. كيفاش نقدر نحسب انا هاد لونطالبي دو رياكسيون و ساشون كو انا عارف لي زونطالبي د ليزون؟ دونك انا عارف لي زونطالبي د ليزون اللي كاينين عند لي رياكتيف و لي زونطالبي د ليزون اللي كاين عند لي برودوي، وانا بغيت نحسب لونطالبي ديال هاد الرياكسيون هادي ا بارتير دي زونطالبي دو ليزون. كيفاش نقدر نستعمل انا هاد لي زونطالبي دو ليزون اللي عندي؟ دونك تو سامبلومون غنديرو داك البلان ديال السيكل. دونك السيكل الا كنتي كتعرف السيكل راه ما تلقاش مشكل في هادشي. نورمالمون السيكل راه دوينا عليه شحال مره في الفيديو اللي فاتو، كيفاش كتقدر تصايب السيكل ديالك وديك الساعات كتشري منه اللي بغيتي، كتخرج اللي بغيتي. دونك هنا باغ اكزومبل الا بغينا نديرو السيكل دونك غنمشيو في هاد لو سونس، غنمشيو ندورو في هاد لو سونس. دونك عندنا دلتا اش زيرو دو رياكسيون بلس، علاش؟ حيت انا غادي في هاد لو سونس دونك الفلاش غادي معايا دونك بلس. دونك دلتا اش زيرو دو رياكسيون موان، دونك ملي غادي ندور هنا موان، علاش؟ حيت هاد الفلاش جاي عندي، هاد الفلاش جاي عندي اون فوا الفلاش كيكون في لو سونس اوبوزي كندير موان. دونك موان لا سوم دلتا اش زيرو ليزون ديال لي برودوي. الفلاش عاوتاني شنو؟
جاي عندي هاد الفلاش جاي عندي هنا هادو سو سون دي اتوم و دي فراغمون، يعني سو سون دي اتوم دي فراغمون اللي غادي يعطيوني دي رياكتيف و دي اتوم و دي فراغمون اللي غيعطيوني دي برودوي. دونك هنا هادي ضروري خصنا نحطوها بحال هكذا، يعني دي اتوم راهم دي اتوم و دي فراغمون يعني يقدروا يكونوا باغ اكزومبل الا قلت لك عندنا واحد الموليكول باغ اكزومبل CH3 CH2 CH3. الوغ ملي كنقول لك فراغمون هي اللي خديت CH3 بوحدها و CH2 بوحدها و CH3 بوحدها، هادو هما اللي كيتسموا دي فراغمون. هادو دي فراغمون يعني ماشي اتوم، غير فراغمون، قطعه ديال واحد الموليكول فراغمون. دونك سوا دي اتوم ولا دي فراغمون دونك يعطيونا دي برودوي، و دي اتوم دي فراغمون يعطيونا دي رياكتيف. يعني من هنا لهنا عندي شنو من اتوم وفراغمون البرودوي شنو عندي ليزون، عندي لونتالبي د ليزون بلس. وعلاش؟ حيت عندي بلس. دونك من هنا لهنا من دي اتوم فراغمون البرودوي شنو عندي عاوتاني ليزون، يعني عندي اونتالبي د ليزون. ولكن الفلاش انا ما درتوش غادي من هنا لهنا، انا درت الفلاش جاي من هنايا لهنا، يعني جاي عندي في لو سونس اوبوزي. دونك خصني ندير موان لا سوم دي زونتالبي دو ليزون. دونك فوالا. دونك نكملو دلتا اش زيرو د ليزون غندير بلس دلتا اش زيرو د ليزون. علاش؟ حيت الفلاش غادي معايا. من بعد الفلاش في لو سونس اوبوزي دونك غادي ندير موان هنايا دلتا اش لا سوم دلتا اش زيرو د ليزون ديال لي برودوي. من بعد الفلاش عاوتاني في لو سونس اوبوزي معايا غادي ندير موان دلتا اش زيرو د ليزون وموان مع هاد الموان اللي كاين هنايا دونك غتولي بلس. دونك هادشي كامل شنو غيساوي؟ زيرو. مني دونك هادشي كتبو في ستيل الورقه قدامك. مني غدير هاد السيكل هذا وغدير هادشي كامل اللي قلنا دابا، يعني دلتا اش زيرو د ليزون موان لا سوم دلتا اش زيرو د ليزون دي برودوي موان يا بلس لا سوم دلتا اش زيرو د ليزون دي رياكتيف. دونك لا سوم تيكال زيرو. نخرجو دلتا اش زيرو د رياكسيون بغينا نحسبوها ونغلقاو اكزاكتومون غنلقاو هاد ليكسبرسيون هذا. يعني لا سوم دلتا اش زيرو د رياكسيون هذه هي لا سوم دلتا اش زيرو د ليزون ديال لي برودوي موان لا سوم دلتا اش زيرو د ليزون ديال لي رياكتيف. فوالا. دونك فوالا واحد ليكزامبل. دونك هنا باغ اكزومبل عندي دونك حنا غنابليكيو هنا غير لا فورمول ديالنا. دونك هادي هي لا فورمول. دونك منين جات الفورمول راه جات من السيكل. فوالا. دونك تنسى عليك الفورمول تقدر تصايب السيكل وتخرج منه اللي بغيتي. هنا عندنا C2H2 دونك هذا السينارسين C2H2 وهنا 2H2 بلس 2H2 عطانا C2H6 عطانا ان الكان. هذه كتسمى رياكسيون ديدروجيناسيون. درنا واحد الهيدروجيناسيون ديال الالسين باش يعطينا واحد الالكان. دونك هذه راه شيمي اورغانيك. كيفاش نقدر نحسبوا دلتا اش زيرو د رياكسيون باش نزلنا من هنا لهنا؟ دونك فوالا لا فورمول ديالنا شنو؟ لا سوم دلتا اش زيرو د ليزون ديال لي برودوي موان لا سوم دلتا اش زيرو د ليزون ديال لي رياكتيف. دونك حنا غنجيو نشوفو هنا شنو كاين. دلتا اش زيرو د ليزون دلتا اش زيرو د رياكسيون. فوالا. دونك بوغ لي برودوي نبداو بلي برودوي. شحال من تيب ديال ليزون اللي عندي كاين ليزون بين سي و سي كربون وكاين ليزون بين سي و اش. هادو هما لي تيب ديال ليزون اللي عندي جوج ديال لي تيب. عندي ليزون بين سي و سي وعندي ليزون بين سي و اش. شحال من ليزون عندي بين سي و سي؟ اون سول ليزون. داكشي علاش كندير دلتا اش زيرو ليزون سي سي. واخا. مانتنون دابا بالنسبه لليزون سي اش شحال من ليزون عندي مع سي اش؟ دونك عندي هنايا سي اش 3 يعني شنو كاين واحد الاش هنا واحد الاش هنا واحد الاش هنا. فوالا. دونك شحال من ليزون هنا عندي 3. ندير هاد الكربون عاوتاني شحال من ليزون عندي عاوتاني 3. هي شحال؟ هي 6 يعني 6 دلتا اش زيرو د ليزون سي اش. دونك 6 موان. دابا غنرجعو للرياكتيف. دونك هنا درنا واحد الكروشي باش نبقاو نديرو بلس لداخل هنا موان. دونك ندير كروشي. شحال من تيب ديال ليزون اللي كاين عندي هنايا في هاد الموليكول؟ كاين عندي ليزون سي سي ها هي تريبل ليزون و اتونسيون راه ماشي دوبل ليزون هي تريبل ليزون. دونك تريبل ليزون بوحدها و تريبل ليزون ماشي هي ليزون سامبل. تريبل ليزون بوحدها وهاد ليزون سامبل بوحدها. يعاود تحط لك مثلا فشي اكزرسيس وتبدا تخلط بيناتهم راه كل وحده بوحدها كل وحده الانرجي ديالها. دونك هنا عندنا دلتا اش زيرو د ليزون ديال لي ليزون سي سي. دونك دلتا اش د ليزون سي سي دونك تريبل ليزون ها هي زيد شحال عندي من ليزون سي اش؟ عندي جوج. عندي وحده هنا وحده هنا. دونك بلس 2 دلتا اش زيرو د ليزون سي اش
وشحال عندي من ليزون. دونك هنا شنو عندي 2H2 يعني عندي جوج ديال لي موليكول دو ديهيدروجين. الوغ غادي ناخذ انا غير وحده، لا سول ليزون اللي كاينه هي HH. دونك HH دونك لا سول ليزون اللي كاينه هنا هي HH. يعني هنا عندك 2H2. حسب معايا حيد هاد الجوج نساها، عندك H2 شمن ليزون عندك HH فوالا. دونك وشحال من H2 عندك 2H2 يعني شنو 2 فوا دلتا H ليزون HH فوالا. دونك الا حطيتي هاد ليكواسيون صحيحه دونك غتحسب لونطالبي دو رياكسيون سون اوكان بروبليم، يعني ساهله بزاف. دونك دي تابل دون لي فالور موين دو سي زونطالبي دو ليزون، يعني هادو ما يزريوكمش، هادو راه كيكونوا دي تابل اللي كيعطيو لي فالور موين ديال هاد لي ليزون. و بارفوا كيقول لك كيعطيك هادو كامل، كيقول لك حسب لي دلتا اش دو رياكسيون. بارفوا كيعطيك دلتا اش دو رياكسيون وكيقول لك وكيعطيك هادو كامل، كنخلي غير وحده ما يعطيهاش لك، كيقول لك حسب لي مثلا دلتا اش زيرو د ليزون ديال سي سي. بارفوا كيقول لك جبد لي مثلا دلتا اش لا ليزون سي سي لونطالبي د ليزون سي سي، وكيعطيك هادو كاملين وكيعطيك حتى هذا يقول لك جبد لي هذا. يعني ليكواسيون الحاجه اللي خصك تركز عليها مزيان ان ليكواسيون خصها تحط صحيحه. دونك هادشي اللي كاين فوالا. هادشي بالنسبه اللي كاين، هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الفيديو. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم و بون كوراج بور تو الموند. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.